نشرت المحامية نهاد أبو القمصان عضو المجلس القومي لحقوق الإنسان على صفحتها الشخصية بفيسبوك، والتي تحمل اسم حكايات نهاد، منشور أعلنت من خلاله تقديم بلاغ لدى مكتب النائب العام ضد المقدمة الإعلامية ياسمين عز ببرنامج كلام الناس على قناة MBC مصر. وقالت أبو القمصان في البلاغ الذي قدمته: تطالعنا يوميا المبلغ ضدها ببرنامجها كلام الناس المذاع على قناة MBC مصر، تبث من خلاله خطابا تحريضيا لممارسة العنف ضد المرأة المصرية، وأن على النساء أن تقبل العنف والإهانة. كما تضمن خطابها تهكم وسخرية وتنمر على حال الأسرة المصرية، الزوجة والزوج المصري تحديدا، مستغل أحداث ومواقف فردية لوقائع وأحداث تنشر على مواقع السوشيال ميديا لتطبيع إهانة وضرب الأزواج للزوجات، لتنشر بذلك أفكار تهدم الأسرة المصرية التي تعد نواة المجتمع، ضاربة بذلك عرض الحائط لأحكام الدستور المصري والقانون وتوجهات الدولة المصرية في إرساء مبادئ حقوق الإنسان. وتابعت حديثها، ولم تكتفي المشكو ضدها بمخالفة قيم الأسرة والتحريض على العنف والتنمر بالمرأة والطفلة، وإنما تجرأت على إهانة رموز التاريخ المصري بالاستخدام الجاهل لكلمة فرعون في غير موضعها وبطريقة غير لائقة، لتنجح في جعلها هدف للتهكم والسخرية من كافة المعترضين على ما تبثه من جهل. من ناحيتها أعلن المجلس القومي للمرأة برئاسة الدكتورة مايا مرسي عن رفضه وعميق استيائه من المحتوى المسيء الذي يقدمه من خلال برنامج كلام الناس المذاع على قناة MBC للمذيعة ياسمين عز. وقال المجلس إن البرنامج يمثل إهانة وتحقيرا وتقليلا من شأن المرأة المصرية ويضرب بها، كما يعد محتوى موجها لتغيب الوعي المجتمعي